ادي اول بقره. تاني بقره؟ البقره الثانيه هي البقره الليبيه. البقره الليبيه نجيب الخريطه بتاعت ليبيا، الخريطه الاولانيه بس، هنلاقي ان ليبيا احنا عندنا النهارده حوالي 1200 كيلو، 1200 كيلو ده الحدود المصريه الليبيه، وهي مسافه كبيره جدا. ترامب عشان يامن الحدود بتاعته مع المكسيك 70 مليار دولار. ليه هما قد ايه؟ انا ما اعرفش قد ايه. تمام، بس يعني هيكون اقل مننا اكيد، تفهم او زينا مش معقول يعني. انما فالعمليه صعبه. ليبيا احنا بنامل الفتره اللي جايه ان احنا، يا ريت نشوف الصوره اللي بعديها، ان في ثلاث قوى وطنيه في ليبيا.